صورت لكم اياها عدة مرات بالشتوية، انتم شايفينها شي بالربيع؟ مرحبا، معكم جيلبير من صفحة لبنان هيفن. أنا موجود بهالطبيعة الحلوة بين الورود بمحمية أرز الباروك. شوف شايفين هالورد وراي شو حلو، يلي بعد ما اجا لازم يجي هلا. على مصيف المير اسمع صوت العصافير. من محمية أرز الشوف الباروك، سلام لمن حبك يا لبنان.